الكابوس رجع تاني وبشكل أرعب من الأول. سبونج بوب كان قاعد يذاكر في أمان الله بالليل، فجأة طلع له شخبط الصغير من قلب الكتاب وقسم القلم الرصاص نصين بأسنانه. سبونج بوب أخد ضربة قوية وما كانش فاهم إيه اللي بيحصل. تاني يوم الصبح صحي لقى المكتبة كلها متدمرة فوق دماغه، واكتشف الكارثة إنه اتأخر على امتحان السواقة بتاع مدام نفيخة. قام جري باللي عليه ووصل المدرسة وهو مبهدل وحالته تصعب على الكافر. وهو قاعد في الامتحان بيحاول يحل، ايده فجأة اتشنجت وبدأت تتحرك لوحدها، وفجأة رسمت شخبط على الورقة، والكائن المرعب ده خرج للحياة تاني قدام الطلبة كلهم. شخبط مضيعش وقت، كسر الحوض بأسنانه ورسم رسمة مسيئة لمدام نفيخة على السبورة، والموضوع خرج عن السيطرة لما رسم لنفسه قارب سريع وبدأ يفحط بيه جوه الفصل. الطلبة هربوا ومدام نفيخة انتفخت من الرعب وطارت لزقت في السقف. الكارثة ما وقفتش هنا، شخبط راح على مقرمشات سلطع وبدأ يرمي الزباين في باسكت الزبالة وكأنهم ورق. بسيط الغلبان شافه ماسك برجر فافتكر انه بيوزع اكل ببلاش، راح عشان ياخد منه، قام شخبط نفخه واكله علقة موت. مستر سلطع حاول يتدخل عشان ينقذ الكاشير والفلوس، بس شخبط دمر المطعم كله. تفتكروا مين يقدر يوقف الألم المجنون ده المرة دي؟ لو عجبك الفيديو اخبط اللايك واشترك في القناة.